لأن مصر محفوظة محروسة بحرص الله من مسلميها ومسيحييها بعون الله عز وجل. أريد أن أوجه بعد التحية والتهنئة بعيد الميلاد تحية إلى القائد العام وزير الدفاع الفريق أول عبد الفتاح السيسي، وإلى كل قيادة من قيادات الجيش المصري المروع، وإلى كل جندي من جنود مصر الأبرار الذين ردوا إلينا الكرامة والاعتبار، والذين سنؤيد نحن موقفهم هذا بخروجنا دون تخلف في يوم 14 و15 لنقول للجيش المصري انت على حق ونحن وانت يد واحدة، لنقول نعم للاستقرار، نعم للدستور، نعم لمصر الموحدة بعون الله عز وجل. أردت أن لا أنسى شهداءنا الأبرار الذين راحوا ضحية الإرهاب الغاشم وراحوا ضحية الغد من أجل أن يحافظوا على مصرنا وعلى كرامتنا وعلى عرضنا وعلى أرضنا. نقول لهم هنيئا لكم الشهادة، فأنتم أحياء عند ربكم ترزقون. هنيئا لكل بيت ولكل أم ولكل أب ولكل أسرة قدمت بطلا شهيدا من أولادها أو جنديا في صفوف القوات المسلحة. وأنا شخصيا كم كنت أتمنى أن يكون لي من أبنائي من يكون جنديا لأفتخر بأن لي ولد من خير أجناد الأرض، ولكن إذا كان القدر قد حال بيني وبين ذلك فإني أعتبر كل جندي في الجيش المصري، إن كان جنديا فهو ابني، وإن كان ضابطا فهو أخي، وإن كان قائدا فهو أبي. فتحية لجيش مصر الباسل، وأسأل الله عز وجل